بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس. في البداية، لو أنت مهتم بمواضيع الحوار الإسلامي المسيحي ومهتم بموضوع نقد الكتاب المقدس، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على علامة الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. آخر وثيقة هنطلع عليها من كتاب وقرار لجوش ماجدويل، بيقول شهادات تاريخية لاستبعاد الأبوكريفا. بيقول الفيلسوف اليهودي فيلو اللي عاش في 20 قبل الميلاد ل40 ميلادية اقتبس من كل أسفار العهد القديم وذكر التقسيم الثلاثي للأسفار، لكنه لم يقتبس بالمرة من الأسفار المحذوفة على أنها أسفار قانونية. في نقطة في غاية الأهمية، الكثير من المسيحيين بيناقشوا هذا السؤال: هو الأب الفلاني اعتبر السفر ده قانوني ولا لا؟ فيجي يقولوا طب هل الأب اقتبس من السفر ولا لا؟ فمجرد الاقتباس من السفر في كثير من الأحيان كان يعني ان الأب بيعتبر الكتاب اللي اقتبس منه كتاب له سلطان، فبالتالي هو كتاب قانوني. كتاب قانوني يعني ايه؟ يعني كتاب يصلح كقانون ومقياس ومعيار ودستور وله سلطان. يعني انا بقول لك المفروض نعمل كده ليه؟ علشان الكتاب الفلاني بيقول كذا، يبقى انا بستشهد بنص الكتاب كسلطان بدعم بيه الكلام اللي انا عاوز افرضه عليك او اللي انا عاوزك تنفذه. فموضوع اقتباس العلماء من الكتب كان دليل غالبا انه كان بيعتبر هذا السفر كتاب قانوني. طب هل فيلو اليهودي السكندري، يعني كان من يهود الشتات، اقتبس من هذه الأسفار ولا لا؟ هنا الكلام مش واضح. هنا بيقول لك انه لم يقتبس بالمرة من الأسفار المحذوفة على انها أسفار قانونية. طب هو اقتبس منها وقال ان هي مش قانونية، ولا لما كان بيقتبس من أسفار قانونية كان بيقتبس ويشير انها قانونية؟ الكلام هنا مش واضح. لكن المسألة دي خلافية اصلا، لان في بعض الآباء اقتبسوا كثيرا من أسفار حاليا المسيحيين ما بيعتبروهاش أسفار قانونية، وبعدين يقول لك اصله كان بيقتبس منها على انه كتاب نافع للتعليم. فممكن يكون فيلو اقتبس من هذه الاسفار. خلوا بالكم في نقطة تانية، ان الارثوذكس دفاعا عن الاسفار القانونية التانية بيدعوا ان العهد الجديد بيشير ضمنيا او باقتباس صريح الى اجزاء من الاسفار القانونية الثانية. والمسألة دي في غاية الخطورة، لان فعلا في اسفار في العهد الجديد بتشير الى اسفار حاليا بيعتبروها ابوكريفا، منحولة او مزورة. فهنا بيقول المؤرخ اليهودي يوسيفوس من 30 ل 100 ميلادية استبعد اسفار الابوكريفا وحسب عدد اسفار العهد القديم 22 كتاب. 22 كتاب مقابل لل 39 اللي البروتستانت قبلوها. وازاي يكون 22 عند اليهود و39 عند البروتستانت؟ لان اليهود زي ما قلت قبل كده في سلسلة محتويات اسفار العهد القديم، اليهود كانوا بيدمجوا اكتر من سفر في سفر واحد. يعني اخبار الايام الاول والتاني سفر واحد، صموئيل الاول والتاني سفر واحد، الملوك الاول والتاني سفر واحد، عزرا ونحمية سفر واحد، أسفار الأنبياء الصغار اللي 12 سفر واحد، وهكذا. هنا بيقول بالرغم من أن المسيح وكتاب العهد الجديد قد اقتبسوا مئات الاقتباسات من جميع الأسفار القانونية، إلا أنهم لم يقتبسوا بالمرة من هذه الأسفار غير القانونية. المسألة دي خلافية، هو بيدعي كده، الأرثوذكس بيدعوا خلاف ده، وده مسألة علمية. أنا الراجح عندي ان العهد الجديد بيقتبس من اسفار غير قانونيه، الاناجيل بتقتبس من اسفار غير قانونيه، المسيح نفسه بيشير الى حاجات مش موجوده غير في الاسفار غير القانونيه. طب ايه الحل؟ الارثوذكس بيقبلوا، البروتستانت بيقولوا اصل دي مجرد معلومات تاريخيه، فالمسيح لما ذكر كذا او كتبت العهد الجديد لما ذكروا كذا ده على سبيل التاريخ،
اللي موجود في هذه الأسفار الأبوكريفة. فهذه الأسفار الأبوكريفة فيها الصح وفيها الغلط. هنا بيقول لم يعترف علماء اليهود في جمينة بهذه الأسفار. جمينة ده مجمع يهودي أقيم في نهاية القرن الأول حوالي سنة 90 ميلادية في مدينة اسمها كده، اسمها جمينة أو يمينة أو أيا كان. ومفروض اليهود قرروا إن كتابهم المقدس هو التناخ، ال 39 سفر بحسب البروتستانت، او ال 22 سفر حسب اليهود العبرانيين. فبالتالي رفضوا كل الاسفار اللي ملهاش اصل عبري. فهو بيقول لك احنا مستلمين العهد القديم من اليهود، واليهود قالوا كتابهم المقدس 22 سفر، وعملوا مجمع اسمه جمينة قالوا ان الكتاب المقدس 22 سفر، فيبقى ناخد منهم اللي هم قبلوه لان احنا واخدين الاسفار منهم اصلا. النقطة دي في غاية الاهمية. هل اليهود اصلا كانوا أهل ثقة إن احنا ناخد منهم أسفار العهد القديم؟ فيما بعد هنكتشف إن علماء الأرثوذكس بيقولوا إن الترجمة السبعينية كان انتقال للتوراة من إيد اليهود إلى الأمم، وإن الأمم أصبحوا هم المسؤولين عن العهد القديم، عن الترجمة السبعينية، لأن اليهود لم يكونوا أمناء. وهنستعرض اتهام المسيحيين الأوائل، اتهموا اليهود بالتحريف وحذف الأسفار وحذف نبوات عن المسيح وهكذا. هنا بيقول لم يعترف مجمع من المجامع المسيحية الأولى في القرون المسيحية الأربعة الأولى بقانونية تلك الأسفار. الكلام ده بعكس ادعاء الأرثوذكس والكاثوليك. الأرثوذكس والكاثوليك بيستشهدوا بمجامع موجودة في أواخر القرن الرابع بدايات القرن الخامس، وبيقولوا إن الأسفار القانونية التانية دي تم قبولها في هذه المجامع، زي مجمع هيبو ومجمع قرطاجنة اللي أشرنا إليها في كتاب العهد القديم كما عرفته كنيسة الإسكندرية. فبالتالي دي مسألة علمية، محتاجين نرجع للوثائق اللي بتتكلم عن هذه المجامع ونشوف هل هذه المجامع فعلا قبلت هذه الأسفار كقانونية ولا لا. بيقول هنا كتب كثير من آباء الكنيسة الأولين ضد هذه الأسفار، من أمثال أوريجانوس وكيرلس الأورشليمي وأثناسيوس، كتبوا ضدها أو ما حطوهاش ضمن قانونهم أو كذا. طيب يا جماعة، ما الآباء أصلا اختلفوا ما بينهم وبين بعض حول القانون. فبالتالي مثلا أوريجانوس ما حطش هذه الأسفار ضمن الأسفار القانونية للعهد القديم. أوريجانوس قال إن العهد القديم 22 سفر زي ما هو عند اليهود العبرانيين 22 سفر. طيب ماشي، هل قانون أوريجانوس متطابق مع قانون الكتاب المقدس دلوقتي؟ لا. أثناسيوس ما حطش الأسفار القانونية التانية ضمن أسفار قانون العهد الجديد والعهد القديم. طيب هل أصلا قانون أثناسيوس في العهد القديم مطابق لقانون العهد القديم دلوقتي؟ لا. فبالتالي ما ينفعش أحسم الخلاف رجوعا للآباء، لأن الآباء ما بينهم وبين بعض ما اتفقوش على حاجة أصلا. علشان كده لغاية النهاردة قانون الكتاب المقدس مختلف عليه ما بين المسيحيين. هنا بيقول رفض القديس إيرونيموس اللي هو جيروم مترجم الفولجاتا اللي عاش 340 ل 420 ميلادية هذه الأسفار، ودارت بينه وبين القديس أغسطينوس مسجلات حولها عبر البحر الأبيض المتوسط. وقد رفض في بداية الأمر أن يترجم هذه الأسفار إلى اللاتينية، لكنه بعد ذلك عمل ترجمة سريعة لبعضها، وبعد موته أدخلت هذه الأسفار إلى الفولجاتا نقلا عن الترجمة اللاتينية القديمة. المسألة دي في غاية الأهمية. هل جيروم أضاف هذه الأسفار في الفولجاتا ولا لا؟ طب هل الأسفار دي موجودة في الفولجاتا؟ موجودة في الفولجاتا. طب الفولجاتا دي هل احنا عارفين شكلها الأصلي؟ الفولجاتا اللي عملها جيروم كان شكلها ايه؟ الفولجاتا اللي عملها جيروم غير موجودة، في مخطوطات كثيرة مختلفة للفولجاتا. الفولجاتا نفسها بيتعمل لها نقد نصي. يعني ايه؟ يعني بنقارن ما بين مخطوطات الفولجاتا المختلفة علشان نوصل لأصح وأقدم شكل للفولجاتا. فطيب حتى لو جيروم أضافها أو ما أضافهاش، طب وبعدين؟ مشكلة إن الآباء اتفقوا أو لم يتفقوا، هم لم يتفقوا على قانون العهد الجديد والعهد القديم. فبالتالي كون إن القديس جيروم قبلها أو رفضها مش حجة، لأن لو كان القديس جيروم قبل أو رفض، في غيره رفض أو قبل، فده ما بيحسمش الخلاف. هنا بيقول رفض الكثيرون من علماء الدين الكاثوليك أسفار الأبوكريفة خلال عصر الإصلاح. طب وإيه يعني؟ طب ما في زعماء
بروتستانت رفضوا بعض الأسفار المتفق عليها ضمن قانون العهد الجديد والعهد القديم. يعني مارتن لوثر لما بيقول ان رسالة يعقوب رسالة من قش، خلاص مارتن لوثر كلامه يضرب به عرض الحائط. يعني اختلاف آراء الآباء حوالين القانون مش حجة، لأن في ناس قبلت وفي ناس رفضت وفي ناس رفضت وفي ناس قبلت. هنا بيقول لم تعتبر هذه الأسفار أسفارا قانونية مقبولة تماما عند الكنيسة الكاثوليكية إلا عام 1546 ميلادية في مجمع ترينت، وهو المجمع الذي انعقد ليقاوم حركة الإصلاح. بغض النظر انعقد ليه، وهو فعلا منعقد علشان يقاوم حركة الإصلاح، لكن في النهاية أنا رأيي الخلاصة من خلال اللي احنا قريناه ده كله عشان نختم هذا الفيديو، الأسباب اللي وضعها جوش ماجدويل من أجل الرفض منطبقة على الأسفار المقبولة، كويس؟ والمسيحيين واقعين في مشكلة في غاية الخطورة، لأن الآباء والكنائس والمجامع لم يحسموا الخلاف. وأنا بقول لو أنا مكانهم والعياذ بالله، أسلم حل هو إني آخد برأي اليهود العبرانيين، لأن أنا في النهاية مستلم لهذه الأسفار. هشوف والله اليهود العبرانيين قبلوا إيه وهقلد وهقبل، ورفضوا ايه وهقلد وهرفض. بس مش هقعد بقى اتفزلك واقول اصل دي فيها اخطاء ودي ما فيهاش، اصل دي مش عارف قابلها الاب مين وما قابلهاش، اصل ده اقتبس من مين وما اقتبسش، اصل المجمع الفلاني وما جمعش. هقول انا بقلد اليهود عشان انا واخد الاسفار دي من اليهود. اليهود قبلوا وانا هقبل، اليهود رفضوا انا هرفض. لو كان الفيديو عجبك اعمل لايك وشير وسبسكرايب، وشارك الفيديو ما بين المهتمين بنقد الكتاب المقدس ونقد المسيحية. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك، مفيش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.